خلينا ناخد معنا مناديل. هيا تاج المود صخر نحطه وسهل منالي. ها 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 يلا نروح نفشن حق البلاص. في هالسيل يا سدرة الغرم وليسقيك من مزنة هلت المعقربية. يا رجلي لو مصيبك وين أداويك ودواك يما الحسى صبر عليا. الله ودواك يما الله يا رجلي لو. كنا متوقعين انك تاخذ تنظيم اسابيع قادمه بس ادخل تجري الرياح وبما لا تشتهي السفن. يقول لك يا وليد احبكم وخادمكم محمود العطوي. يا وليد يا منظم يا بنتي نظامك اليوم. انا طابع اوراق وادورها ذاك اليوم. يستاهل الضبي من شاله. يا اخي لا يطيح هادي. السير يا سير. دريت الغرمول يا سير. من مزنة هالت المعقربية. وطيت انا الدهب والنيابه مشاويت. شاويت ايش في هذه خبر؟ هوا هوا الماي كله قاعد يطلع برا. ايه قبل كانت ذربه الماي صار كنا اقوى اخر شهر حتى هي خبر. شكلنا بنحط البث على ورده. وصلت حتى ورقه. شلالات شلالات. وين صالح؟ راه هنا صالح هناك. احمد اقرا هذه فرحان بلس شندو هذه كلمني. ها؟ النور فصحى وش من شيء؟ ادري وينه؟ على ساعدي واسم على ساعدي نقش على بدني وفي الفؤاد وفي العينين يا وطني حملتك. قصيدة رائعة. على ساعدي نقش على بدني نقش ايش بدي؟ نقش على بدني واسم على ساعدي نقش على بدني وفي الفؤاد وفي العينين يا وطني. شمسا حملتك فوق الرأس فانسكبت مساحة ثار. يا أخي مو عافص حالي تغمرني. مساحة ترت الأضواء ترت كذي. أعطني بس عشان أقدر. واسم على ساعدي نقش على بدني وفي الفؤاد وفي العينين يا وطني. شمس حملتك فوق الرأس فانسكبت مساحة ثرت الأضواء تغمرني. قبلت فيك الثرى حبا وفوق فمي من اسمرار الثرى دفء تملكني. وانداح في خافقي سحرا وترنمه وذكريات وآمال تضمدني. قصيدتي أنت منذ البدء لحنها. شفت الرصد قصيدة أنت منذ قصيدتي قصيدتي أنت منذ البدء لحنها. لحنها أجدادي يا شمو وغزالت إلى أذني. لا ترنيمة عذبة الألحان فامتزجت ألحانها في دمي بالدفء تفعمني. تفعمني
ايش غيمتها للرماء غنيمه غني ثم غنيتها للرمال السمر في شرف وللصواري وللأمواج والسفن لنخلة حينما أصبعتها اندهشا تمايلت وانثنت نحوي توشوشني ما أروع اللحن قالت هزني طربا فغني لي عن إن اللحن أطربني واسم على ساعدي نقش على بدني وفي الفؤاد وفي العينين يا وطني شمسا حملتك فوق الرأس فانسكبت مساحة ترت الأضواء تغمرني قبلت فيك الثرى حبا وفوق فمي من اسم رار الثرى دفء تملكني واندح في خافقي سحرا وترنما وذكريات وآمال تضمدني قصيدتي أنت منذ البدء لحنها أجدادي الشم فانثالت إلى أذني ترنيمة عذبة الألحان فامتزجت ألحانها في دمي بالدفء تفعمني غنيتها للرمال السمر في شغف وللصواري وللأمواج والسفن لنخلة حينما أسمعتها اندهشا تمايلت وانثنت نعيت وشوشني ما أروع اللحن قالت هزني طربا فغني لي إن اللحن أطربني فغني لي إن اللحن أطربني فغني لي إن اللحن أطربني الله تدري طبعا هذه قصيدة وطنية الشاعر من جيزان عندي اسمه هنا بس بطلع الاسم أروع أنشودة سمعتها لك من دخلنا برنامج قل ما ينطرب رجل القبور كل اللي هذاك هذا قل ما ينطرب ترى والله والله مو أي شيء يطربه شفت يا أحمد كيف أنا اختيار أقصد مو أي شيء يطربك والله بين السطور الأوراق شيء أحمد لا لازم تسجلها هذه هذا من أصحاب الذوق الرفيع لازم تسجل ترى بقول لك على فكرة خليني أدور اسم الشاعر يا أخي لازم على فكرة ترى تصعد الشنها يعني في الأجهزة اصبر قبل كل شيء يا أستاذ منه بس اسمع. جالس يتغزل بالوطن انا ليش عجبتني لما شفته في النت اول مره اشوف واحد يتغزل بالوطن بهذا الشكل يعني ترى بالبدايه ما كنت لين قال وطن ايوه ويقول لك فكرة. عجيب شوف يقول لك ايش هنا واسم على ساعدي نقش على بدني وفي الفؤاد وفي العينين يا وطن شمس حملتك فوق الراس فانسكبت مساحه ثرت الاضواء تغمرني قبلت فيك الثرى حبا وفوق فمي من استمرار ترى دفء تملكني وانداح في خافقي سحرا وترنمه وذكريات وآمال تضمدني قصيدتي أنت منذ البدء لحنها حلو أنت منذ البدء لحنه لحنها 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 أجدادي الشم فانثالت إلى أذني أجداده لحنوا حب الوطن ترنيمة عذبة الألحان فامتزجت ألحانها في دمي بالدفء تفعمني ايش غنيتها للرمال السمر في شغف وللصواري وللامواج والسفن لنخله حينما اسمعتها اندهشت تمايلت وانثنت نحوي توشوشني ما اروع اللحن قالت هزني طربا فغني لي ان اللحن اطربني عن ان اللحن اطربني ترى لها تكمله لا فغني لي ان اللحن فغني لي ان اللحن اطربني
عن ان اللحن عن ان اللحن عن ان ايوه صح مكتوب ان لو في قانون ولا شيء بسويه صدق والله في الانشاد ابى امنع الطبقات اللي تدري ليه ايش هذه مثلا اللي تو قلتها انت يعني مثلا هذه الطبقات اللي ترقى فوق وتنزل مثلا يا حبيبي عرفت هذه راح امنعها ليه انا اعلمك ليه والله جد جد اتكلم امانه انت انطربت مثلا في القصائد الحبيه صعب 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 انت انطربت معايا ومن قاعد يمشي زي كذا ويمشي كذا تمشي معاه صح بس لا مثل هذه قصه لا لا انا اعلمك خلينا نوصل الفكره وحشني كل ما فكرتي يا عيال والله اخذ رايك والله العظيم اساميكم يا ريت ترجع لنا الايام وسلم على اياديكم وشم ريحه حلو لحظة فيها واشياء ما اقدر اسميها حاجة كذا حاجة كذا ترد الروح تنصف معانيها ايش لحنة هذه يا وليد؟ هذه تدري متى المفروض جايبها؟ يوم تتكلم عن حجازي انت منصور هذه حجازية وحشني تدري منه تدري الظاهر لا ما هو له لا لا حداد ما ضيع بس عشان ما نطلع من جو الاولى القصيدة الاولى ترى نادر تلقى زيها جد ترى بندفع الحين اسمع اصبر قبل لا اسمع خلنا اعلمك كلامك غير صحيح لحظه خلنا اعلمك بوصلها طيب تفضل اقول مثلا انت تبي تتغزل صح لا تخليني اخذ مشوار بالكلمه علمني الكلمه اللي بعدها على طول لا لا خلنا اعلمك دقيقه بوصل لك اللي عندي يصير الاطاله في اللحن دقيقه إيه. مثلا انت الحين جاي مثلا تبي تمدحني جاي ايه مثلا يعني هو قال الرماء يعني انت متوقع تقول الرياض قال الرمال اول شيء لا تخليني اتوقع وش بتقول فاجئ. انت قل لي فاجئني علشان انا اكون مع كلامك كذا اخش يعني بدش لك يا ابو البيت واقول لك سبرايز بقول الكلمه حلوه شنو يبا هنا انت دق الطبل بالله خلينا على بس دقيقه دقيقه, دقيقة. على القصيده الاولى من وين الشاعر من جد بالله عيد القصيده من جد بس ما لقيت اسمه يا اخي شوف بالقصيده هذيك وصف وصف المملكه العربيه السعوديه كلها الرمال هذه لي انا النخيل الامواج والصواري كلها يا حلوه ما شاء الله عليه ما شاء الله اسمع هذه انا لما قرأت القصيدة توقعت انها قديمة بس انصدمت لما انه شعرها حي يرزق يعني من مدينة ديزاك بس ان شاء الله القى اسمه ما لقيته هنا بس القى اسمه في الدولاب يعني بورقة اقصد مو يعني هو في الدولاب والله في شاعر له قصيدة صوتها هو هو مدري منو والله اسلم اسلم والله بسريع سريع لا انا بعودك تغير المقامات ترى انت دائما على رتم واحد اي صبر حزين او شفت اللي انت قلتها مره اللي هي تررت تررت ايش كان اللحن تيرارا تيرا وحشني دقيقه يلا مثلا جيب لي الجوده جيب لي الجوده يا ناس حتى لا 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 تمد لا تمد انت لا تجيب لي نفسها انت جيب لي الجو قول مثلا وحشني كل ما فيكم يا ناس حتى سميكم نزل على التون حقك يا ريت ترجع لنا الايام نزل على التون يا ناس وحشني كل ما فيكم يا ناس حتى اسميكم يا ريت ترجع لنا الايام وسلم على ايديكم يعني تقول شيء غنائي وشم ريحه ما تصلح يا اخي انت فيها حنيه اكثر لا انت جرب تخش الجو بعدين ترجع للحنيه عادي جاب الرياح يوم قال قبل شوي وش نسيت النخيل توقعت انك توقف يعطيها هذا انا حتى اساميكم يا ريت ترجع لنا الايام وسلم على اياديكم ابعدنا عن ال لا هو مستحي انا لا اللحن معجب ولا مو دائما الجراح حضر بس لا والله انا مستحي والله خلي صوتي حلو والله ما تاثر انت بتلاوه الفاس وحشني كل ما فيكم يا ناس حتى اساميكم يا ريت ترجع لنا الايام لحن ثاني لحن ثاني لحن ثاني يلا القصيده تجبر وحشني لا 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 كذا اوفر اوي يلا غير خ
خلي بالله على طبقة طبقة المكنسة. يلا غيره غيره أبغى غير. اليوم بحاول أطلع. لا نفس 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 حقت العفاسي ذيك. نفس اللي إحنا حق العفاسي هذا. لا هذا نفس. كيف تلعب يا ولد؟ أنت كيف؟ بابا جبلي بالون يا عيني يا عيني بتطيح صح بدك تطيح احمر وازرق اللون قد هذول شوف ها قد الحركه يا ناس ايش سوى قد الحركه وش اللي انت سويته انا قدها شوف هناك لا اله الا الله شوف انا قد حركه ها ايه ايه شوف سوا اشوف ايه نقوم ارضعه ارضعه